السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله فيديو جديد، كنتمنى كما العادة ينال اعجابكم. ما تنسونيش من like و partage، كذلك الاشتراك فضلا وليس امرا. اليوم كما شفتوا غادي نصور معكم هذا المحل ديال اواني شعيب. كنت صورت معكم فاش طلعت للرباط، حطني الطاكسي مباشرة ديال الخميسات، حطني حتى هذا المحل. انا الصراحة دايزه بان ليا داكشي مغري، قلت علاش لا ما ندخلش، وفي نفس الوقت استغليت الفرصة رغم الاخت ديالي راه كتسناني هنا حدا الملاح حبيب العور، الدخلة ديال حبيب العور راه كانت كتسناني لهيه. وهنايا قلت علاش لا ما نخطفش هاد الفيديو واخا صغور. هنايا فجأة هنا كاين ملاح، هنا ها هو التخفيض، ها هو التخفيض. صافي تنبقاو غاديين مع يعني مباشرة مع باب ديال الملاح اولا باب ديال حبيب العور. فداك الصف اللي فين كاين التخفيض تنبقاو هابطين لتحت، راه تما كاين هذا المحل ديال اواني شعيب. هنا بالنسبة للاثمنه انا راه غير دايزه يعني مزروبه، الاخت ديالي كتسناني قلت هي ديك نصور، وفي نفس الوقت راه فيهم الاثمنه كما كنعرفوا تبارك الله. اواني شعيب من الاوائل والمعروف باللايفات والبيع والشراء بهاد الاواني، الصراحة معروف، هو يعني قديم ماشي جديد. الصراحة كان من الاوائل في ال social media في البيع والشراء في هاد، surtout كان في الفيسبوك. هنايا قلت علاش لا، انا الصراحة كنت تقديت من عنده، كاين في كازا دابا ولا كيحل تبارك الله الفروع جميع هكا في المدن، ولا كيوصل لهاد المنتوجات لجميع المدن. يعني كان كيدير التوصيل دابا كاع المدن ولا فيهم محلات تقدري تمشي تشوفي بعينيك تشوفي الاثمنه. الصراحة بالنسبة للاثمنه انايا بالنسبة ليا كتجيني مناسبة، يعني حيت هو اصلا من الاول من بدا كان تبارك الله داير اثمنه مناسبة. كنا كنشاركوا لايفات كومونتيرات معاه وكل شيء، كذلك الكوموندات كنا كان هكا كيرسل لينا، وفي نفس الوقت كنا كنديبلاصاو حتى لكازا بعد المرات هكا كتكون شي خرجه. كنا الصراحة تقدينا من عنده شحال من حاجة. هنا قلت علاش لا نشارك معكم هاد الفيديوهات، ربما كاين ناس بزاف اللي ما عارفينش الناس د الرباط وسلا، كذلك الناس د قنيطره. الصراحة يمكن قنيطره حتى هي راه فيها. هنا راه تقدروا ديروا اواني شعيب في فيسبوك، في هنايا في اليوتيوب، في تيك توك، يمكن كلشي راه عنده مواقع ديالو، راه كتواصلوا معاهم كتسولوهم في الفروع اللي عندهم هنا في المغرب. كاين الصراحة دابا هنايا في الرباط راه ولا موجود، كاين حتى في المنال. هنا كنتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم، الى اللقاء. تاع 10.